بس غنقول لكم صبحتوا عليا عيد المرأة السعيد، عيد المرأة السعيد. واش هذاك وجهكم ولا قفاكم؟ اقولوا لي دابا نتوما شايفيني انا مرأة، دابا انا مرأة، ما فهمتش. OK، نقولوا انا متشبه بالنساء، واش انا مرأة؟ انا كنبقى رجل مهما طولت الشعر، مهما درت الصدر، مهما حتى لو غيرت صوتي وملامحي، الرجل كيبقى رجل. حتى لو درت تحول كامل كما داروا بزاف ديال الناس، كيبقاو رجال. خلقنا رجال وسنظل رجال مهما تحولنا. ما تبقاوش تصيفطوا لي هاد المخزعبلات ديالكم عيد المرأة السعيد، لو عيد الزمن سعيد. انا تنقول لكم انا راجل، انا لست امرأة، لست انثى، انا متشبه بالنساء. واش غتفهموا هذه؟ واش انا مقتنع براسي ماشي امراة وجايين نتوما تقنعوني بانني انا امراة؟ كي درتوا ليا؟ شوفوا، انا عندي واحد القناعة تامة انه انا ما عمري غنكون بمثابة انثى. انا ما غاديش نقول لكم انا تزوجت. OK، تزوجت، فين هما الولاد؟ انت تزوجتي برجل ولا انت تزوجت برجل، فين هما الاولاد؟ انت رجل وتظل رجل مهما تحولت. حتى لو انا ما دايرش داك الشيء، ولكن الناس اللي دايرين هذا الشيء وكيتخيلوا حالهم انهم نساء، وروني النتيجة من بعد الزواج. لكم سنه، سنتين، 4 سنين، 5 سنين متزوجين، ليش ما في اولاد؟ سلامات، ليش ما في اولاد؟ هذا دليل واشاره ان مهما تحدينا ما نقدرش نتحدى الله عز وجل. نحن رجال وسنظل رجال، ولا داعي انكم تزحموا مع النساء في عيد النساء المرأة. خليكم في عيد ال gays، ال gay pride، لانه كل الواحد عنده حقوق، وزي ما كاين عيد المرأة كاين ال gay pride، وهو عيد خاص بال gay. فعلاش غتزحموا مع النساء؟ وكيفاش قدرتوا انكم؟ انا بعدا فكرة نتقبل نفسي اني امرأة 100% مستحيل. فبغيت نعرف شو نوع السنطيحة اللي عندكم، شو نوع الوجه والجرأة وكيفاش دخلتوا في راسكم انكم انتم نساء وكتزاحموا مع نساء وكتغيروا من نساء وكتبغيو زعما وكتبغيو تشوفوا راسكم نساء، وصلت بكم درجة انكم كتشوفوا راسكم احلى من النساء. والله العظيم واخا ديروا 100,000 عملية و200,000 تجميل و50,000 مع لباس أنثوي، أنت رجل وستظل رجل، وأنا رجل بس وسأظل رجل. أنا مقتنعة، شوفوا، مقتنعة، ماشي مقتنعة، مقتنعة، يعني كنهضر بأنني أنا أنثى، وأنا مقتنعة كل الاقتناع أنني رجل، ولكن أكلم نفسي أنني أنثى إرضاء لغريزتي الجنسية وإرضاء لنفسيتي المنافقة مع عقلي ومع الواقع ومع بزاف ديال الحوايج. فلهذا أنا لن أصبح أنثى، أنا لن أصبح امرأة، وأنت كذلك لن تصبح أنثى. ومهما غيرت ومهما سويت ستظل رجل، فنحن رجال. إذا عوض ما تحتفلون مع عيد المرأة، خلي يومكم بعد مع الرجال يا رجال. انا عارفه راه بزاف ديال المتشبهين بالنساء بحالي او المتحولين تحول كامل غادي ينتقدوني او ما غيعجبهمش الحال، ولكن نقول لهم ارجعوا للواقع وفكروا. OK، نحن صفة المرأة فقط سرقناها، فكرة الأنثى فقط سرقناها من النساء الحقيقيات. ارجعوا لصوابكم، يعني لا تتحدى النساء ولا تتحدى الله. نحن نتحدى طبيعة ونتحدى بزاف ديال الحوايج. OK، نحن لسنا بنساء، خصكم تفهموا هذا الشيء، خص تكون عندكم قناعة كاملة يعني، وتكونوا فخورون بنفسكم أنكم لستوا نساء 100%. OK، متشبهين بالنساء، OK، نتقبلها، ما في مشكلة، ولكن أنك تفرض وجودك كأنك امرأة، لن تكون امرأة. وأنا عندي قناعة تامة أنني رجل.